السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اليوم جيناكم ماطور مال براد. ماطور مال براد هذا اكو بيهم الشباب يذبونه وما يستخدمونه وما يعرفون يشدونه. شو تسوي انت؟ تجيبه، تفصل كهربائياته، هذا واحد وهذا واحد، هن ذن الفصلات. هذا الارضي الاصفر ابو اصفر وخطه زرقاء، وهذا الازرق الحار، وهذا البارد. هذا اني شدون تخلون بالبلاك. هاي يسمون هذا المورد ينشد بالقاع اذا صارت نتله. هذا شنو هو؟ ما حد يعرف شلون يشده، واذا احترقت الثلاجة يذبونها. لا، هي الثلاجة ما تحترق، الثلاجة موتورها يشتغل بس هي تقوم ما تبرد. اذا ما تبرد هذا معناته شغال، واذا عيست من عنده او قديمة ذبها، بس هذا يفتحه او شده. هذا يفيدك اذا عندك دراجة، عندك سيارة، عندك بايسكل، اي شيء ينفخ. هذا ينفخ كل شيء ينفخ. هذا ضغطه 100. هسه راح اشغل لكم اياه وتشوفون بيدك ما تقدر تكبه، هذا بيدك ما تقدر تكبه. ليش؟ لان قبل اطق الصونده، ضغطه قوي. هذا اللي يدفع، هذا اللي يسحب الغاز، وهذا اللي يدفع اللي تشوفونه بالمشبك. هذا اسود اللي صاعد بالمشبك، وهذا اللي يسحب. هذا يسحب من راح يبرد، راح يصير اقوى قوة يسحب يقوم، وهذا من هنا يدفع، هذا يدفع القوة. هسه راح اشغل لنا وشوفونه. وعندي هذا، شوف شلون فاش، شوف شلون هذا فاش. شوف راح اخليكم شلون ضغطه 200. اشتغل عندنا الموتور هسه، هذا الموتور اشتغل. شوف شلونه نتله ما بي، اسم النتله ما بي. شوفه هاي لا نتله بي ولا هاي، كل شيء ما بي. بس انت قبل الموتور الجديد تفحصه، تخلي بيه درنفيس فاحص وتفحصه، ما يهم. هسه راح شوف شلونه، ما تقدر تكض الهواء مالته، ما تكضه، يطلع. شوف شلون يطلع. شوف هسه يطلع. اسرع انفخ، تشوف هذا وشوفونه ما في دقائق ينفخه، ضغطه كلش قوي. استخدموه وين ما كان. شوفه انا طبعا ما مخلي له صونده، ما مخلي له صونده طويلة. هسه قام ينفخ. موتور سريع وقوي جدا، قوي جدا جدا جدا. انا انفخ به لسه مالته ضغط 40. شوفه ساعة جاي يطق بيه، طق. شوف مساخه، شوف شلون هسه نفخ قوي ما شاء الله. موتور حلو مرتب، بعد لا بمو تقوم تنفخ وتعبان، لا بمو تنفخ ولا تجيب تاروسي وبنزين وسمه وكذا، لا هذا حتى على المولد يشتغل. نص امبير يشتغل هذا علي، نص امبير يشتغل هذا الموتور. هاك شوف شلون صار، شوف شلون. طب جبت الكنفاش ونفخ بسرعة. فأحسن طريقة هو هذا الموتور. اللي عنده سؤال يسألني بالتعليقات وأنا أجاوب عليه فيديو. هاك شوف شلون صار قوي. يلا كاف راح ينفجر بعد. ها شيء حلو وسهل. هذا يسحب وهذا يدفع. لا تسدمنا، دير بالك تسدمنا. منه هو يقوم ينفخ بس شنو يعطل. خلي واحد يسحب واحد يدفع، اي ماطور واحد يسحب واحد يدفع. اللي يسحب يصير قريب على الكهرباء، وهذا مسدود عوفه لا تفتحه، وهذا اللي يدفع. وشكرا لكم، نجيكم فيديو اخر.